عسلامة ومرحبا بكم. فيديو اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملوا مصلي بالحوت. يلا نتبعوا المراحل مع بعضنا. توا باش نفوحوا الحوت، باش نحطوا فيه، عملت سنينتين ثوم، قص معناها هرستهم شوية، هرستهم شوية زيت زيتونة. توا باش نفوحوا الحوت وحده، مغرفة كمون، شوية ملح، شوية كركم. باهي، انا هنا المصلي راني ما نحبوش ازعر، باش نعملو احمر، يعني كأنه مرقة، اما في معني مصلي حوت اما هو احمر مش ازعر. انتم ليكم الاختيار، تنجموا تزيدوا تحطوا فلفل احمر وشوية طماطم معجون، والا تحطوا كان الكركم اذا كان تحبوه ازعر، كركم شوية فلفل احمر. اذا كان تحبوه احمر تزيدوا نعمل معناها تتبعوا نفس الطريقة اللي اني باش نعملها توا. مغرفه كبيرة فلفل احمر ومغرفه طماطم معجونه. donc الخليط هذا الكل باش نزيدو شوية ماء ونخلطو. عملت كعبتين وراثه وعندي شطير كعيبه مرلة. donc نخليه يتنفخ مليح في الخليط، نزيدو تشيشه ماء شوية، نكثروش ماء باش نزيدوه من بعد. هنا حشتنا بشوية ماء juste باش يعني كعبة الحوت تقعد اللي فيها الصوص، ما تقعدش كبيضة فوق في المصلي. معناها هذا البلاتو اللي باش نحط فيه. donc اول حاجة لهنا نحط البصل rondellettes rondellettes. لهنا ردوا بالكم راهو المصلي راهو يطيب فيسع، حاولوا كل شيء تقصوه جويد، معناها متاع طياب نص ساعة، ما تقصوش غليظ البصل ولا البطاطا. غزر اني لهنا غزرة قصيتها البطاطا جويدة على الاخر، معرفش كان تراو في l'épaisseur جويدة برشا. كما قلت لكم هنا نحط كعبة الحوت. كما قلت لكم ما تصبوش برشا ماء باش كعبة الحوت تقعد هكا بك المنظر المزيان نتاعها. شفت كيفاش باش تقعد فيها اك الصوص. هنا نزيدو قرينات الفلفل، كعبة الطماطم. انا قصيت 3 قرون فلفل و3 كعبات طماطم. وتوا شفتوا الصوص اللي قعدت، باش نزيدها شوية ماء قد ما تحبوا نتوما، قد هكا، وباش نحلها كيما هكا في شوية ماء ونسقي بها الخليط. نتوما عينكم ميزانكم، تحبوا تزيدوا شوية فلفل احمر، تحب اني هكا ça va، مش باش نعمل برشا quantité. حاول كي تصب الماء ما تصبوش على كعيبات الحوت باش الاكل الفحم تاعها يقعد. حاول ابعدو كما هكا. وتوا نحطوه déjà حضر هذا نتاعنا، نحطوه في ال four على 30 دقيقة، وعينكم ميزانكم نتوما واعلى درجة. متنساوش زيد تغطيوها papier aluminium، وبعد قبل ما تطيب كل نص ساعة تخليه papier aluminium، بعديك تخليه دريجين من غير papier باش هكا يتشوشت شوية من فوق ويعمل لك المنظر المزيان. كذا سكروا عليه ونحطوه نصيف ساعة وكهو. وهذه النتيجة النهائية للمصلي بتاعنا. نرشو فوقه شوية معدنوس باش يعطيك المنظر المزيان. صحة بشفا ليكم.